ما تزغد ما تبوجي ريحنا براشي، كل يوم sujet يحكي على غاشي، بابات مرزان اليما تطرش، طفلات ستيلين ولادي حراش، شعراتي لي رجلي la fréquence، في الفيلا تيفي جيناكم en force. حلقة تجيب حلقة حكاية من الكبار، كي تولي تبع حاجة normal. عندي concours لازم نريبيتيه. انت هذه ال concours ما يحبسوش، معليش. اوه حميد، صباح الخير. صباح الخير. بكرت شوية اليوم اخير. إيه لازم يا شيخ، قسام الرزاق يجي صباح dépassé 9 خلاص كلش. صح عندك الحق، مول الفجر يبدا يسربي. صح. واش كاش ما جبت لنا جديد ولا؟ كنت راحت شوية الدلالة وكذا، كاش ما نافيكي طحت في شابين شوية. ياك اوه مليحة. العجوز سمعيني بيها واش راح نقول لك. هاد البقراج هذا بالك واحد يشرب منه، هذا ديالي. ايه ما درنا ولا جدوزان يرحم والديكم. انا خلصت زوج واق حلال. شوف هذا ولا ديري لي فيه القهوة وديري فيها زوج دمعات مزهر، هذا هي ديالي. حميد وش بيك؟ هذا تاع ديكور ماشي تاع طياب قهوة. يطيبوا فيه القهوة، علاش ما يطيبوش فيه؟ وري شوف الله يسترك وري. ماشي تاع قهوة حميد وش بيك؟ هذا تاع المرحوم. شرب تاع الموتى؟ لا هذا تاع وجهك، هذا تاع الشيخ الحاج محمد العنقه، كيف بت القصبة نافيكاوها مساغر حيه. حميد انا نثبت شوية. هذا ماشي تاع العنقه قديم، هذا تاع بابا عروج. توالم. حميد والله ما تاع قهوة، انا قلت لك. كيفاش تسمى لعبوها لي؟ حميد اون في numéro de série هذا حبه. تسمى لعبوها لي هذا. ما لعبوها لكش يا وليدي. تاع ديكور هذا ماشي تاع قهوة حامد. حامد سحقو. واش ديري به؟ نديرو ديكور هكا في chambre شباب. اديه. صح. قول لي كاس ريدنا. ما كان والو ناشفة. وشنو هذا؟ شكون انت؟ ما تخافيش، شبيك لبيك واش تطلبي بين ايديك. انت هو le génie. قولي واسمك؟ الازرق. الازرق. انا ليلي. ليلي يا ليلي يا ليلى. قولي منين خرجت؟ من المصباح. تسمى واش نطلب لك تحضرهولي؟ c'est pas sûr نسيي. بصح هذا وين قلت لي شبيك لبيك اللي تحضر بين يديك. راكي في الجزائر ما تنسايش، ماشي ساهل. على بالك انا حابة une voiture de luxe، طوموبيل بزاف شابه وجديدة. مالا transport علاش داروه؟ انا لا في transport. مالا روحي à pied مستشار. يا ليلي يا ليلى حبة كروسة جديدة، يا ليلي يا ليلى مستاشة تحب الطاشة. بصح راكو جايبين خبر، الانسان ما نعرفو اصله ما نعرفو فصله ما نعرفو منين جا، surtout لما ديكلاريناش تجي la police تدينا حنا. كيفاش نديرو؟ شوفي شوفي عيطي لي خوك حميد، عيطي لي، دار لي dégâts كبيرة، جيبيه عيطي له عيطي له. كوبالي. نسمع في الباب، سمعت وقيلا هو. هو حميد. عيطي له عيطي له. حميد حميد. ارواح ارواح. واش كان شيخ؟ ارواح، عباك بلي درت لي مشكل كبير. علاه؟ بهذاك البقراج اللي شريته، منين شريته يرحم والديك؟ عندك الزهايمر. هاني قلت لك شريته من دلالة، شريته 200,000 حلال شيخ. ايه 200,000 حلال، جبت لنا 200,000 مشكل. علاه؟ عطيته لك ليك انت. احكي له. ايه justement، شغل كي رحت نمسح الغبار ومسحته بدا يزغد هكا وطاح. ما تقولش تكسر. هذا واش يهمك تكسر، اسمع الحكاية. شوف بدا يزغد وطاح، وكي طاح بدا يخرج الدخان هكا وخرج همو كبير هكا. فيلم هذا، فيلم شباب كاع. كيفاش يخرج بنادم من البقرة؟ راكم حبيت تهبليني. حميد صح، واش قالت لك؟ وين هو هذا؟ وين؟ يستنى فيك، راه في ال chambre تاعك. انا فيها في البيت. حميد لا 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 لا، هذا ما عندك ما ترعد معاه، غير طيح en panne، هذا ما تنجملوش. فريني فريني، عاقل السيد ما حيدير لك والو. حميد روحوا بالك بالعقل، لا الله اكبر. واش حبيبنا نني؟ شكون انت؟ انا حميد، انا اللي ما يعرفنيش ما يعرفش الجزائر، ما توسوس الشيخه. انت اللي شكون؟ الازرق. زوك سعني تاع المصباح. ايه الله يفكرك في الشهادة، البقراج هذاك انا اللي شريته من دلالة، زوج مساسك حلال. ما تخافش ربي. علاه؟ جبتني للجزائر. واش انا حنديرو l'Afrique علينا كامل يا خو. معليش، شو بيك لو بيك، واش تطلب بين يديك؟ كاع واش نطلب؟ صح اسمع، ستاد 5 juillet archi complet، مولوديا يلعبوا contre البارسا، مولوديا تربح 4-0، حشودي marquer demi-volée وميسي يبكي بالدمعه. هيا روح ديرها لي. راك sérieux؟ راني sérieux، راك تمسخر بيا؟ sûr راني sérieux. علاه ما يستاهلوش مولوديا؟ طلب اخر. تمالا مصباح فاشل. خلاص خلاص خلينا من بالون. فيزا بومقلع الانجليز وعندي 10,000 اورو في الجيب. هيا خلينا مسافر يروحوا. هيا هيا ربح. بلادك وش بيها؟ راكم لاباس بيكم، عندكم الاشجار، عندكم الوديان، وعندكم الحشيش. علاه معزة معزة الحشيش. اسمح لي انت تقول شي الدولة على بالك. صح نعطيك طلب اخر. خلاص غلقنا، غدوه ارواح. على بلديه. ني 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 ني. يما تيما. ني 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 ني. قيل قيل ارقد بابا وليدي ارقد. حميد جات l'occasion ونهضر معكم carte sur table. انا عياني السيد هذا لازم يروح من هنايا، حاوزوها. لا لا نحاوزوها، اتكلوا على ربي. عندك رياض وانت قولوا له راك برا. انا personnellement ما نقولوش يا اخي يما تيما، سيد كبير ونقدر. يا حميد مع البريس انت اللي جبت لنا التشبشاق هذاك. انا جبته بصح عليك عطيته لها ليها، هي دخلت عليه حك تربحها وش ربحت. انا خاطيني ماما اللي قالت لي مسحي la poussière. انا قلت لك مسحي la poussière تاع الصالون. يا شيخ خليني نهضر معاه. يا ودي روح انت شوف ال cure-dent نقي بك سنانو بعد انت ما تروح بعد. تسمى دوك هذا قعد في الدار ما يخرج. اواه يروح واش بيك؟ تما بولول. كاش كيفه دوك يخرج. يخرج. عمي حكيم. خصني بيجاما. زيت arrière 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 قف. رانا هنا حبيبنا. تزرق. عمي حكيم. واش هبطت دير؟ شكون هبطك؟ نقرقب. واش تقرقب؟ جيبا. اوه حل حميد. Parking. تو حميد. انا حميد 50-50. يا يما واش دار لي حميد؟ يا الازرق. الزرقاء جيت تديك. ممنوع. يمة يمة يدزوا معاهم. ها هو اللعبة خشان. هشام حشاك رفع شمه. رياض اخرج، ماشي وقتها، لا ديالي قبضتك. حميد، هو حميد صبوحي. راسيم اخرج وليدي اخرج، نباتو هنا حنوني، اخرج حنوني اخرج، نباتو. ها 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 ها. عمي حكيم هذا غير انا الازرق. يا الازرق على ما تروح ترقد هذا بشوية الجيران، يا الازرق راك بهدلتنا في الباطمه. شو بيك لو بيك، واش تطلب بين يديك؟ يا الازرق نطلب حاجة منك، ديري la chasse موراك وروح ترقد. حاشاك عمي حكيم، عمي حكيم، عمي حكيم. خاوتي ما قلتلكمش خلصوا في بلاصتي، هاد المرة خلصوا عليا، المرة الجاية نخلص كرينو وحدي. ايوا فهم، ما عندناش دراهم. وكيفاش نديرو؟ او قلنا علينا كيفاش نديرو، حنا عندنا دراهم باش نخلصوا بلايصنا. يا خو سي شوف العجوز الشيخ. العجوز تباتك عند الشيخ، الشيخ يعاود يباتك عند العجوز، حميد ما كاش كاع حكاية، والله غير حكاية. تسمى ما لعبوش. لا لا نلعبوا، شوفوا دوك naviguer منا كاش عفسه نديها نبيعها vite vite ونولي. بصح شحال اللي سقام سطاد؟ 200,000. 200,000 هايا خلاص فيها كرينو عليا، هايا هيا. او رياض ça va حبيبي. ça va كيف اخو؟ والصحة. اسمع تخدم الحاس تاعي. واش نخدم دابا انا؟ عندي هاد البقرة راني نبيع فيها. او antiquité هادية. حر خو vrai. با لاباس. وشحال داير له سومه؟ راني داير له 5 ورق خو. عساف خصها توتشي ليلة راه مدقدق هذا خادم الكردوش لندوشيني. كان محطوط في القصر راني نقول لك يا خو، عطي لي 4 ورق والله يربح. تساعدنيش 4 ورق يا نعطي لك. شوف كيما راهو 3.5 ما نزيدلكش حبيبي. سلك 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 سلك. يلا يربح. ربي اصبر شوف، هيا هاكم محسوبين مالات. c'est bon خو الله يحفظك. صح شيخ. بعد غجاب بغرج ما صبتيش، حاوسي بالكوزينه ولا في بلاكارك شو كي داير ذو. قلت لك ما شفتوش، déjà كي جابوا حميد قلت له هذا ما تاع قهوة ما تاع لاتاي. حبسوا حبسوا حبسوا، لازم نعرفوا وقت شفناه la dernière fois. كان عندي la dernière fois، بصح انا من نهار صارت هذيك العفسة انا رفدتو وحطيته في ال couloir وما زدتش كامل حوست عليه. في ال couloir تلاقيت به وشفتو، دوك انا نحوسو عليه درك ولا لا؟ لا حميد انا ما فهمتش دوك علاش راكم تغنجقوا وتكتبوا في الكلام. انا قلت لكم باش يعاود يولي لازم البقلاج ولازم اللي حكت البقلاج. اللي حكت البقلاج راهي هنا. ايوا البقلاج. اما البقلاج هذا اللي كنت تحوسوا عليه. بقلاج واحد البقير جابو خوك تاع نحاس. هو جاي بالطول هذا. هاي والله. d'accord، انا حسبت لي ما تسحقوش. علاه؟ وين دوتو؟ بعتو. ما غير بعتو. معليش معليش، بصح كاين دوك نجيب لكم بقلاج واحد اخر. انا البندوره الزرقاء دين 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 دين، انا البندوره الزرقاء. راني جاي نروح نجيبو ونجي. باصانا على بالكم. بهلول بهلول. بقى يقعد هنا. هذا هو حاجة اللي لقاها في الدار يبيع هذا بنادم. لا حول ولا. ها هو البقراج. كيفاش السيد كان ساكن في LPP جبت له social. نزرق هذا تقدر تدخل فيه. مشي داري. ما تزغد ما تبوجي ريح ما بروشي، كل يوم سيجي.